دعاء النبي إدريس عليه السلام. سبحانك لا إله إلا أنت يا رب كل شيء ووارثه، يا إله الآلهة الرفيع جلاله، يا الله المحمود في كل فعاله، يا رحمن كل شيء ورحمه، يا حي حين لا حي في ديمومية ملكه وسلطانه وبقائه، يا قيوم فلا شيء يفوت علمه ولا يؤوده، يا واحد الباقي أول كل شيء وآخره، يا دائم بلا فناء ولا زوال لملكه، يا دائم بلا فناء ولا زوال لملكه، يا صمد من غير شبيه ولا شيء كمثله، يا بارئ فلا شيء كفؤه ولا مكان لوصفه، يا كبير أنت الذي لا تهتدي القلوب لوصف عظمته، يا بارئ النفوس، يا بارئ النفوس بلا مثال خلا من غيره، يا زاكي الطاهر من كل آفة بقدسه، يا كافي الموسع لما خلق من عطايا فضله، يا نقي من كل جور لم يرضه ولم يخالطه فعاله، يا حنان أنت الذي وسعت كل شيء رحمته، يا منان ذا الإحسان قد عم الخلائق منه، يا ديان العباد كل يقوم خاضعا لرهبته، يا خالق من في السماوات والأرض وكل إليه مغاده، يا رحيم كل صريخ ومكروب وغياثه ومعاذه، يا تام فلا تصف الألسن كنها جلاله وملكه وعزه، يا مبدع البدائع لم يبغي في إنشائها عونا من خلقه، يا علام الغيوب فلا يؤوده شيء من حفظه،
يا حليم ذا الأنات فلا يعدله شيء من خلقه. يا معيد ما أفناه إذا برز الخلائق لدعوته من مخافته. يا حميد الفعال يا ذا المن على جميع خلقه بلطفه. يا عزيز المنيع الغالب على أمره فلا شيء يعادله. يا قاهر ذا البطش الشديد أنت الذي لا يطاق انتقامه. يا قريب المتعالي فوق كل شيء علو ارتفاعه. يا مذل كل جبار بقهر عزيز سلطانه. يا نور كل شيء وهداه أنت الذي فلق الظلمات نوره. يا قدوس الطاهر من كل سوء فلا شيء يعازه. يا قدوس الطاهر من كل شيء فلا شيء يعازه من خلقه. يا عالي الشامخ فوق كل شيء علو ارتفاعه. يا مبدئ البدايا ومعيدها بعد فنائها بقدرته. يا جليل المتكبر على كل شيء فالعدل أمره والصدق وعده. يا محمود فلا تستطيع الأوهام كل شأنه ومجده. يا كريم العفو يا ذا العدل أنت الذي ملأ كل شيء عدله. يا عظيم ذا الثناء الفاخر وذا العز والمجد والكبرياء فلا يذل عزه. يا عجيب فلا تنطق الألسنة بكل آلائه وثنائه. يا غياثي عند كل كربة ويا مجيبي عند كل دعوة. أسألك اللهم يا ربي الصلاة على نبيك محمد صلى الله عليه وآله وأمانا من عقوبات الدنيا والآخرة. وأن تحبس عني أبصار الظلمة المريدين بي السوء وأن تصرف قلوبهم عن شر ما يضمرون إلى خير ما لا يملكه غيرك.
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.